بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. اليوم غادي نشوفوا واحد الموديول مهم في الالكتريسيتي اللي هو الكورون كونتينيو. بالنسبه للكورون كونتينيو اهم الحوايج فيه هي لا ريزيستانس. لا ريزيستانس كنرمزو ليها ب R السيمبول هو R، والوحدة ديالها لونيتي هي الأوم. بالنسبة لا ريزيستانس إلا بغينا نجمعو دو ريزيستانس كاين عندنا جوج ديال الاحتمالات، اما يكونوا اون سيري اما يكونوا اون باراليل. كانوا اون سيري فراه ا ايكيفالون غادي تكون كتساوي لينا ار واحد زائد ار جوج، وإلا كانوا اون باراليل غتكون ار ايكيفالون كتساوي لينا ار واحد فوا ار جوج على ار واحد زائد ار جوج. من بعد غادي نشوفو الكورون. السامبول ديالو كنرمزو ليه ب اي، لونيتي ديالو هي الامبير كنرمزو ليها ب ا. من بعد غادي نشوفو لا طونسيون. السامبول ديال لا طونسيون هو او، ولا نقدروا نلقاو في. بالنسبه لونيتي هي الفولت كنرمزو لها في. عاوتاني كاينه حاجه اخرى نقدروا نشوفو لا بويسونس. السامبول ديالها هو بي، واليونيتي هي الواط. كنرمزو لها بدبل في. وكاينه عاوتاني لينيرجي. السامبول ديالها هو او، اليونيتي هو الجول. بالنسبه للموديل ديال كورون كونتينيو ضروري خاص يكون عندنا دي باز. واحد لي باز شنو هما؟ اول حاجه هو الوضوم، تاني حاجه الوادينو، تالت حاجه لوا دي ماي، رابع حاجه ديفيزور دي طونسيون، خامس حاجه ديفيزور دو كورون. بالنسبه للوضوم، الوضوم هادي كلشي كيعرفها ان او كيساوي ار فوا اي. الوادينو سيغما دي كورون اونتري ايغال سيغما دي كورون
sortez. زعما لي كورون اللي كيدخلوا لينا في واحد النو كيساوي كورون لي كورون اللي كيخرجوا منها. بالنسبه للواديماي لا somme des tensions égale à 0. إلا كانت عندنا لا طونسيون غادا في لو سونس بوزيتيف راه كنديرو ليه بلس، كانت غادا في السونس نيجاتيف راه كنديرو ليه موان. دابا غادي نشوفو بون ديفيزور دو طونسيون بون ديفيزور دو كورون كيفاش كنلقاوهم. بالنسبه للديفيزور دو طونسيون، بالنسبه للديفيزور دو طونسيون كيكون عندنا واحد جينيراتور هنايا، كيكونوا دو ريزيستونس، وحده هنايا وحده هنايا. هاد لي ريزيستونس كيكونوا اون سيري جوج. هادي عندنا واحد طونسيون او، هادي او واحد، هادي او جوج. الا بغينا او جوج كتساوي لينا ار دو على ار واحد زائد ار دو فوا او. هاد العلاقة كيفاش درنا حتى لقيناها؟ غادي ناخدو هاد لا طونسيون هادي غنطبقو الوضم على هاد ريزيستونس. عندنا او دو شنو كتساوي؟ او دو كتساوي لينا ار دو فوا اي. هاد كورون اي غيخرج لينا من هاد لو بول بوزيتيف، غيدور من هنايا وغيرجع لينا لو بول نيجاتيف. بالنسبه لاي افيك اي شنو كتساوي؟ اي كتساوي لينا او على ار ايكيفالون. بالنسبه لار ايكيفالون لهاد جوج ديال لي ريزيستونس، حنا قلنا في الاول بلي الا كانوا دو ريزيستونس ار سيري دونك ار ايكيفالون ديالهم اش تولي تساوي ار واحد زائد ار جوج. غادي نعوضو اي بهاد العلاقه، اش تولي تساوي لنا اي دو غتساوي ار دو فوا او على ار ايكيفالون هي ار واحد زائد ار جوج. اذن اي دو هي ار دو ار ان زائد ار دو فوا او. احنا لقينا العلاقه هذه هي هذه. من بعد غادي نشوفو ديفيزور دو كورون. بالنسبه للبون ديفيزور دو كورون حنا قلنا في طونسيون كيكونوا عندنا دو ريزيستونس اون سيري، هنا غادي يكونوا عندنا دو ريزيستونس اون باراليل. رسمو جينيراتور يكون عندنا هنا واحد ريزيستونس، هنا واحد ريزيستونس. هادي ار واحد، هادي ار جوج. هذا كورون اي، هذا كورون اي واحد، هنا كورون اي جوج. نورمالمون كتقول لنا بون ديفيزور دو كورون بان الا بغينا اي جوج غيكون غيساوي لينا ار واحد على ار جوج زائد ار واحد فوا اي. هاد العلاقة منين غادي نجيبوها؟ انا غنوريكم منين. عندنا لا طونسيون او، لا طونسيون او اش كتساوي؟ غتساوي اي فوا ار ايكيفالون. هنا ار ايكيفالون شنو هي؟ عندنا هاد دو ريزيستونس اون باراليل، اذا ار ايكيفالون كتساوي ار واحد فوا ار دو على ار واحد زائد ار دو. ندوزو عاوتاني لهاد لا طونسيون هادي، هاد لا طونسيون او دو. لا طونسيون او دو اش كتساوي؟
لا طونسيون اي دو كتساوي اي دو فوا ار دو. حنا تنعرفو بلي لا طونسيون او كتساوي لا طونسيون اي دو حيتاش اون باراليل عندهم ميم طونسيون. الا كانت عندنا او كتساوي اي جوج، اذا اي فوا اي دو فوا ار دو غتساوي لينا اي فوا ار ايكيفالون. اذا اي دو اش تساوي لينا هي اي فوا ار ايكيفالون على ار دو. غادي نعوضو ار ايكيفالون بهاد العلاقة، غتولي غتساوي لنا اي دو اش كتساوي هي اي ار ان فوا ار دو على ار دو عامل ار ان زائد ار دو. غتمشي لينا هاد ار دو مع ار دو غتبقى لينا اي دو كتساوي اي فوا ار ان زائد ار دو. ها هي العلاقة الاخرى ديال بون ديفيزور دو كورون. وان شاء الله الفيديو الجاي غادي نشوفو لي تيوريم اللي عندنا في هذا الموديل.